هسه الفيل وين توصله؟ كائن حي لو اشياء غير حيه؟ الفيل. يلا وصله. جر خط. عفيه، جر خط. يلا جر خط، وصله هنا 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 هنا، هنا وصله. سبع. عفيه بطل. اذا شنو هو؟ كائن حي. عفيه بالبطل، صفقوا له. يزن، يزن محمد. هسه هاي الشجرة، شجرة كائن حي لو شجرة غير حية؟ شجرة كائن حي. شلون مو تاكل تتنفس؟ بس قلنا ما تتحرك، شو نقول عليها؟ كائن حي. وصل على الكائنات الحية. وصل على الكائنات. عفية بطل، صفقوا له، صفقوا له. يلا يا مان، يلا يا مان. يا مان، هسه هاي الطاولة كائن حي لو أشياء غير حية؟ الطاولة، هاي الطاولة كائن حي لو أشياء غير حية؟ الطاولة كائن حي؟